السلام عليكم. في الأول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قناة زينب عبد الولي كترحب بكم. إذا كنتوا أول مرة كتزوروني ما تنسوش الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. الوصفة ديال اليوم هي عبارة على مخامر في الفرن كيجيو رائعين مورقين من الداخل، مقرمشين كيف كيبان لكم، رائعين رائعين بزاف، ما يمكنش يعني ما تجربوهمش. غادي نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. وقبل البدء غادي نقول شكرا للبنات اللي انضموا عندي للقناة او للصفحة على الفيسبوك اذواقك مع زينب عبد الوالي. وقبل ما نبداو مرة أخرى ما تنساوش الإعجاب بالفيديو هكا نوصلوه لأكبر عدد من اللايكات، وندوزو المقادير وطريقة التحضير. على بركة الله غادي نحتاجو نصف ملعقة صغيرة من الخميرة الفورية، الخميرة ديال العجينة، بإمكانكم ديروا خميرة اللي معجنة، ونصف ملعقة من خميرة الحلويات. نحتاجو ملعقة صغيرة من السكر، بإمكانكم تعوضوها بملعقة صغيرة من العسل. وغادي نحتاج كذلك ملح حسب الذوق، وكوب من الحليب السائل ما يعادل 200 ملي القياس ديال العنبة، وماء دافئ للعجن. غادي نحتاج كذلك كيلو إلا ربع من الدقيق الأبيض فارينة، ونصف كيلو من دقيق القمح الفينو، والكمية دائما كتبقى حسب الرغبة. دابا غادي ناخدو نديرو حفرة في الوسط كيف العادة، والملح حسب الذوق. غادي نضيفو الخميره الفوريه والخميره الكيماويه، والسكر نوضعوه في الجوانب كيف قلت لكم في الاول، بامكانكم تعوضوه بالعسل. وكنضيفو الحليب، هو ماشي بارد بزاف، عادي بحراره الغرفه. وكنضيفو الماء اللي كيكون دافئ، ماشي ساخن البنات بحال كي كنعجنو، لا يكون شويه غير دافي، فايت البروده شويه. كنحاولوا نجمعو، والعجين ما بغيناهش يكون رطب كتر من القياس، وما بغيناش نهائيا يكون قاصح، ما يكونش قاصح، يكون بحال العجينه ديال المسمن. كاين البنات اللي كيجريو المسمن، لا ما يكونش جاري نهائيا، لانه فاش كيكون العجينه جاريه بحال هكا كتعذبك، لا بالنسبه للمسمن ولا بالنسبه للمخامر ولا اي حاجه. من الافضل يكون بين وبين. كنوضعوا فاش كنجمعوا العجين ديالنا كيف كيبان لكم، حيت انا يلاه كي ضفت الماء يبان لكم بلي العجينه مطلوقه، لا راه ما مطلوقاش، راه غير فاش تجمع راه كتشد في راسها. وخصوصا الكميه ديال فرينه هي الكميه الكثيره عندنا هنايا، يعني راه العجينه كتبقى شاده في راسها. الا كثرتي القمح هي فاش كتطلق لك العجينه وما كتجيش مزيانه. يعني ردوا البال هاد الملاحظات هادو، لانهم كيفرقوا كثير وكيعطيو نتيجه اكثر. المهم كندير لكم تقريبا واحد المده ديال هكايا 5 دقائق. انا هنا راني مسرعه الفيديو كيف كيبان لكم. جمعت العجين ديالي كيف كيبان لكم، غادي ندهنها بشويه ديال الزيت النباتيه. وغادي ندير بلاستيك غذائي من الفوق اولا بلاستيك ابيض. المهم هو ما يدخلش الهواء، وكنخليو هاد العجينه ترتاح يعني واحد المده ديال 20 دقيقه كافيه. العجينه ما كتخمرش نهائيا، وخصوصا حيت الجو عندنا برد. الا كان الجو سخون نقصي من ديك الكميه ديال الخميره اللي درنا، نصف معلقه، ديري غير راس د المعلقه، غير شويه. غندوزو للحشو. هنايا عندي اللوز اللي سبق ليا وغليته، غير كطلع ليه فيه الغليه كيف كيبان لكم. غادي نفسخو الحشو. غادي ندير انا اللوز، بامكانك ديري اي حاجه اخرى عندك، مثلا كاوكاو، الفول السوداني، بغيتي اللي متوفر عندك. غادي نحمرو حتى كياخد داك اللون اللي مذهب كيف كيبان لكم. وكيف قلت لكم راه الحشو كتبقى اختياري، بامكانكم ديروا حشو مالح، يعني هذاك الشيء كيبقى اختياري، يعني ماشي ضروري انا درت اللوز ديريه، دائما حسب الرغبه. حيت اللوز ديالي بعد ما تحمر غادي نطحنو هنايا البنات. في الاول غادي نهرمشو حتى ناخذ غير واحد الكميه قليله بغيتها مهرمشه، ومن بعد غادي نزيد نلكم مزيان. هنايا راني طحنته مزيان كيف كيبان لكم. والشي الاخر اللي عندي في هذاك التبصيل راه غير هرمشته في الاول، ومن بعد خديت منه هذاك شويه فقط للتزيين. هذا الشيء بغيناه للتزيين. وبامكانكم التزيين ديروا الزنجلان، ماشي ضروري اللوز. وضعنا اللوز ديالنا بعد ما طحن كيف كيبان لكم، خصو يطحن مزيان. بغيتيه مهرمش، بغيتيه قرمشه في هذاك سميتو ديريه. هنا وضعت مندارين اولا ليمون، كنحك هذيك القشره الفوقانيه. حاولي ما تاخديش القشره اللي كتكون بيضاء باش ما ديرش لينا المروره. المذاق ديال الليمون كيجي رائع رائع بزاف. هذا المسمن هذا كيعطي واحد المذاق ما نعاودش لكم. غادي نضيف واحد 3 د المعالق كبار من العسل. كتبقى الكميه ديال الحشو
يعني على حساب العجين اللي عندك. راه بامكانك ما ديري حتى شي حشو، ديريها غير هكاك راه كتجي مزيانه، ما تحتاجيش نهائيا حشو. ولكن الحشو كيزيد يعطيها واحد المذاق اللي زوين وشي حاجه اللي رائعه بصح. صافي العسل ما تكترش بزاف، وواحد المعلقه ديال القرفه، قرفه مطحونه. الا ما كتعجبكش ما ديريهاش. البنات اللي كيعجبهم ماء الزهر بامكانك تضيفي القليل من ماء الزهر او لا اي نكهه كتفضليها، ولكن انا درت داك الليمون راه هو كافي. كندمج هاد العناصر كاملين حتى كيتلاقاو مع بعضياتهم وكنخليهم على جنب. وندوزو دابا للتوراق. غادي ناخذ تقريبا واحد الكميه ديال 100 غرام من الزبده هي اللي غادي نحتاجو للتوراق. وديري غير كميه قليله، مثلا انايا هنايا راني درت ومن بعد الا احتاجيت راني غنزيد، الا احتاجيتي زيدي، يعني ما كاينلاش ديري كميه كثيره وتبقى فيك. كندوبها وضعت واحد الزلافه اللي درت فيها زيت نباتيه، زيت المائده، وضعت واحد 2 المعالق من دقيق القمح الفينو دائما، وضعت عليهم القليل من الزيت والزبده. بعد ما دابت ها هي كيف كيبان لكم كنوضعها تدريجيا وكنحاول نخلط. هادشي اللي نحتاجو للتوريق. بامكانك ديري الفينو، بامكانك ديري الفورس، ماشي ضروري، اولا السميده. انا ما كنفضلش ندير السميده، الدقيق كيجي مزيان كيورق ليك من غير ما كيبرزطك فاش كتبداي كتورقي. العجين ديالنا بعد ما ارتاح خليته تقريبا واحد 20 دقيقه على ما وجدت هادشي كامل. وغادي نحاول نقسمو الكريات. بامكانك تحكمي في الحجم الا بغيتيهم الحجم يعني كبير ولا صغير ديال المسمنات على حسب يعني الرغبه. صافي كنحاول نقرصهم بحال هكا. العجينه كتكون رائعه كيف كيبان لكم، راه ما كتخمر ما والو، كتكون بحال العجينه ديال المسمن، غير هي راه راكم عارفين العجينه ديال المخمار. بالنسبه للحليب اللي درت في الاول البنات، باما غنسيت ما قلت لكمش، بامكانكم تعوضوا بالحليب بودره. الا عندكم حليب بودره تقدروا تعوضوه بالحليب السائل، يعني تستغناو على الحليب السائل. هاد العجين هذا كيف قلت لكم سبق لي او شاركت معكم به مخمار بطبوط معمر، حتى هو كيجي رائع. راه غنخلي لكم في صندوق الوصف، وحتى الصور غادي نخليهم لكم في الاخر باش تشوفوا ملي عجبكم تجربوهم. ودابا غادي نغطيو على العجين ديالنا باش ما يديرش قشره. كنحاول ندهنو بالزيت الوجه ديالو باش ما كيديرش ديك القشره من البرد. صافي وكيف قلت لكم راه العجين خصو يكون مغطي. غادي نجيب الزيت وكنحاول انني نورق. ضروري تورقي مزيان حتى كيبان لك السطح ديال العمل، ضروري ما تخليش نهائيا يكون عنده واحد الجوانب اللي غلاظ بزاف ولا شي حاجه. حاول راه العجينه مزيان، راه ما كتقطع ما كتعذبك ما والو. الا كانت العجينه مطلوقه فهاد الاثناء هذه غادي تبرزطك، غتولي تقطع، غادي تولي ماشي هي هذيك صعيبه عليك في الخدمه. يعني حاولوا ما تعودوش تطلقوا بزاف العجينه، تكون بين وبين وما تكونش قاصحه. كيف كيبان لكم هاني راه انا طلقت العجينه، وكنحاول انني فاش كنطلقها على شكل مربع. وفاش كنكمل يعني كنطلقها كامله كناخذ من هذاك الخليط ديال الدقيق هذا الفينو مع الزبده والزيت، هو باش كنورق. وكيف كيبان لكم التنيه راه واضحه، يعني راه كيف كيبان لكم في الصوره كنتنيها على 4 المرات. واضحه البنات. عوض ما انني ندير غير واحد التنيه اللي غادي تجيني واحد التوريق اللي قليل، كندير كتر، يعني باش كيجيوك واحد التوريق اللي كتير. عرفتي حتى في المسمن راه بحال كديري مسمنه وسط مسمنه. الا درتيها الطريقه هذه راه زوينه بزاف. حتى الطريقه ديال المسمن ديالي راه غنخليها لكم في صندوق الوصف الا بغيتو تجربوها. ما كتجيش وديروا الحشو دابا، راه حنا كنحطوها ترتاح على ما كنخدموا واحد الكميه اللي تكون مزيانه، مثلا واحد 5 ولا 6، باش هذيك الاولى كترتاح لينا. لانه كي شفتوا درنا التوريق على بزاف د المرات غادي تحتاج واحد شويه، تقريبا واحد 8 دقائق بحال هكاك باش كتاخذ لينا. يعني كتكون لينه لينا باش كنديروا الحشوه من الوسط. غادي تشوفوا من بعد كيفاش. وعلى ما كتخدمي نيت واحد الكميه اللي غادي ديري في اللاطه ديالك. وانا راه كنعاود معكم يعني العمليه اكثر من مره باش هكا الفكره توضح، ويعني ما يكونوش ما تلقاي حتى شي استفسارات. وكنحاول نعطيكم كاع التفاصيل اللي ممكن انك تلقاي فيهم مشكل راني كنشاركهم معكم. واكيد الا كان عندك اي استفسار خلي ليا في التعليق وغادي نجاوبك عليه باذن الله. هنا كيف كيبان لكم راني صوبت واحد هكا تقريبا 3. كنحاول نركز يعني فاش كنجي نقرص بحال كنبغي ندير الحشو. ركزوا على الجوانب البنات، ما تحاولوش تركزوا بزاف على الوسط، لانه الوسط راه جا هو مورق. حاولوا الجوانب باش ما يجيونا شغلاض وهما اللي كنجمعوا. حاولي تاخذي غير هكا من الراس وتبداي تجمعي. وبقاي الوجه مثلا اللي مزيان عند المسمنه، يعني اللي مزيان ما كيكون فيه لا عيوب لا شي حاجه، هو اللي غتردي الفوق. واضح البنات. وتحاولي تجمعي. صينيه الفرن راني فرشتها بورق الفرن. بامكانك تدهني اللاطه ديالك غير بالزيت وتوضعي، ماشي ضروري انك ديري هذاك ورق الفرن. كيف كيبان لكم
شفتوا مثلا انا هاد المسمنه هادي عندي الوجه ديالها بحال يعني مقطع ولا هذا، درتو الوسط، هو اللي غندير الوسط باش كيبقى ديما الوجه عنده واحد الملمس اللي مزيان. صافي كنجمع بحال هكايا كيجي كله مورق من الداخل، كيجي رائع رائع. بامكانكم حتى العجين تضيفوا فيه هكايا نكهه البرتقال، غيجي زوين، اولا النكهه ديال الفانيليا اللي متوفر عندكم راه كيجي رائع. الا درتوها حلوه زيدوا الفاني، انا راه ما درتهاش معكم في الاول، ولكن لا ضفتوها غتعطي واحد المذاق اللي زوين بزاف. يمكنكم تضيفوها حتى مع الحشو السكر ديال الفانيليا. صافي بنفس الطريقه راني كنحاول ندير العمليه ونعاودها هكا باش كيف قلت لكم دائما توضح الفكره اكثر واكثر. هنا العجين ديالنا بعد ما درت 6 تقريبا 6 اللي درت في اللاطه ديالي باش ما يجوش مزاحمين، من الافضل ولا درتي حجم صغير راه ممكن ديري حتى اكثر. البلاستيك اللي كنا مغطين به في الاول العجين كنحاول انني نقرص به هكا باش كيبقى واحد كيف دائما كيف كنقول لكم هذاك الوجه ديالو يبقى مزيان. طلقتهم بحال هكا قرصتهم، وخديت جوج الاصفر ديال البيض مع القليل من الحليب السائل وغادي ندهن الوجه. بامكانكم تزيدوا الفانيليا، نكهه الفانيليا في هذا يعني في هذا البيض باش ما كتعطيش واحد الريحه ديال البيض، ولكن نهائيا ما كتكونش. انا راه ما ضفتهاش وما كاينش شي ريحه. دخلتها للفرن الكهربائي، شعلت من الفوق ومن التحت على درجه 180 هكا بشويه، كيطيبوا بشويه عليهم. فرن غازي غطيبيهم كي كطيبي الكيك ديالك او الخبز، كتحطيهم الفوق حتى كيشدوا في راسهم. ودائما العافيه مهيله باش كيجيو مقرمشين من الداخل. الا كانت مجهده العافيه راه ما يطيبوش مزيان حتى كياخذوا داك اللون اللي مذهب، ولا الا بغيتيهم حمرين مزيان بحال هكايا كيجيو رائعين رائعين بزاف. صراحه خصكم تجربوهم، ولا جربتوهم خصكم تشاركوا معايا يعني التجارب ديالكم، وشاركوا الوصفه مع الناس اللي كتعرفوا. المهم انا هنايا راني دهنت الوجه بالعسل، بامكانك تدهنيه بالناباج، بامكانك ما تدهنيهمش، يعني داكشي كيبقى التقديم كيبقى اختياري. درت هذاك اللوز اللي درت معكم في الاول، بامكانك ترشي الفوق كيف قلت لكم، ماشي اللوز غير كاوكاو وهرمشيه وديريه من الفوق، الزنجلان كوك اللي متوفر عندك راه كيبقى داكشي كله اختياري. صراحه انا يلا كيخرج من الفران ما نعاودش لكم على الريحه ديال هذيك القشره ديال الليمون اللي كديري من الداخل مع شي حاجه اللي رائعه رائعه. خاصكم تجربوها، ما شهيتكم سمحوا لي، ولكن اللي جربوها حتى تجربوها عاد غادي تحكموا. كنبقاو ندهنوا كاع الوجه بنفس الطريقه كيف كيبان لكم، غير بشويه لانه كيكون مقرمش. حاولوا حتى البانسو غير بشويه، لكن البانسو مثلا خشن شويه ما تحاولوش توركوا بزاف لانهم كيكونوا كيف قلت لكم هشاش بزاف. هذاك التوراق اللي الفوق هذيك التحمره طيح لينا، يعني حتى الفينيسيون بالقياس عليكم. وهنايا اكيد راكم شفتوهم من الاول، غادي نحل معكم تبارك الله وصل عن كيجوا رائعين. وهنا مازال سخانين، الا خليتهم يبردوا شويه عاد تقدموهم كيكونوا اروع. انتم ما شاء الله هذاك التوراق وهذاك الحشو من الداخل شي حاجه اللي لذيذه بزاف. بامكانكم الا بغيتوا تحتفظوا بهم في المجمد كتقرصوهم ما طيبوهم ما والو، وضعوهم يعني في المجمد في شي بلاطو، عاد هزوهم واحتفظوا بهم في شي سكاتوله. فهمتوا؟ ما ديروش العجين شي على شي، دخلوهم في بلاطو حتى كيتجمدوا، عادش تدخليهم في شي سوبيره ولا في بلاستيك، ولا تجبديهم وطيبيهم عادي جدا، راه ما كيوقع بهم حتى شي حاجه. وحتى هكا احتفظتي بهم في المجمد راه مزيان، غير هو ما تحركيهمش بزاف لانهم كيطيح لهم هذاك كيتفرتوا. ولكن من الاحسن اللي بغيتي حتفظي بهم وهما عجينه. البنات اللي عجبتكم الوصفه حاولوا تشاركوها مع احبابكم، الناس اللي كتعرفوا، بارطاجيوها على نطاق واسع هكا باش كدعموني وكل شيء كيستافد. اكيد شاركوها في الجروبات اللي عندكم او المجموعات اللي خاصين بالطبخ، على الواتساب، على الميسنجر، فيسبوك، يعني كاع المواقع التواصل الاجتماعي. شاركوا في هذه الوصفه هذه هكا باش كتعمل فائده دائما. وما تنساوش تابعوني على اذواقك مع زينب عبد الولي عبر الفيسبوك. ما تنسيش تفعلي الجرس في الصفحه ديال الفيسبوك باش يبقى يوصلك كل جديد الوصفات اللي كنحضرها. تابعيني على اليوتيوب زينب عبد الولي كما مكتوبه الفوق، الانستغرام حتى هو غادي نخليه لكم. رجعوا الفيديوهات القدام اللي عندي في القناه اولا في الصفحه، كاين بزاف د الوصفات اللي مفيده وغادي تنال الاعجاب ديالكم. اخر فيديو كان هو كتمير تركي اللي على الصفحه، واخر فيديو كان في اليوتيوب هو
مخمار كيجي رائع بزاف، كيطيب في المقله لذيذ بواحد الحشوه اللي رائعه، كيوجد بسرعه بسرعه بسرعه. الا كنتي من الناس اللي كتبغي الحاجه السريعه غادي يعجبك. كان حتى هاد الدجاج هذا كاين بزاف بزاف د الوصفات اللي واخا نجي نعد لك ما غاديش نقدر نكمل لك كلشي. رجعي فقط للقناه غتلقاي كلشي. نتلاقاو في فيديو جديد ونلقاكم دائما باحسن الاحوال، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.